السلام عليكم ومرحبا بالجميع. ان شاء الله تعالى غادي نبداو في الاولى الفيديوهات بالنسبه للسنه الثانيه بكالوريات دوزيام اني الباك. فاول درس هو لي ليميت اي لا كونتينيتي. مي افون افونسي دون لو كور غادي نشوفوا واحد الغابيل في الكور ديال لي ليميت، وغادي نبداو بارتي يعني ايتاب باغ ايتاب ولا بارتي. اول لي ليميت اللي غادي نشوفوا هما لي ليميت ديال لي بولينوم، وهما اسهل ما يكون. فالبولينوم اون جينيرال هما اللي كيتكتبوا على شكل، مثلا عندي بي دو اكس كتساوي ا اكس على بويسونس ان، ثم هذاك لا بويسونس غادا وكتهبط، يعني بلس بي اكس على بويسونس ان موان 1 بلس سي اكس على بويسونس ان موان 2 اكسيتيرا حتى كنوصلوا لواحد لو نومبر انديبوندون اكس نسميوه مثلا الفا. هاد ا و بي و سي و الفا براسها ابارتونون ا ار لونسومبل ار. دونك هنا عندنا جوج ديال الحالات في لي ليميت، سواء ان الليميت كتكون طونفير واحد اكس زيرو بيان ديتيرميني، يعني واحد لو نومبر. دونك ليميت ديال بي دو اكس كون اكس طون فيغ اكس زيرو. هنا كتكون عندنا خدمه وحده اللي كنديرو، هو اننا كنغومبلاسيو هاد اكس زيرو في اكس وكنحسبوها. مفهوم؟ يعني بحال عندي بي دو اكس زيرو، يعني هاد اكس هذا كنعوضها باكس زيرو وكنلقى ليميت. وعندي ليميت كون اكس طون فيغ لانفيني، او لا فالور ابسولو ديال اكس طون فيغ لانفيني، بمعنى عندي جوج الحالات، يعني ليميت ديال اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال بي دو اكس، او لا ليميت ديال اكس طون فيغ موان لانفيني ديال بي دو اكس. دونك كون فاش ليميت ديال اكس ديال بي دو اكس كون اكس طون فيغ بلس لانفيني او بيان اكس موان لانفيني، هنا فاش كنبغيو نحسبو كناخدو البويسونس لو بلو غران. فهمنا؟ كناخدو القوه الكبيره اللي كاينه في بي دو اكس، هنايا هي على بويسونس ان، وهي اللي كنخدمو بها، يعني كتساوي ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني x à la puissance n. Fait le plus l'infini dans tous les cas, quel que soit n, كتكون limite كتساوي plus l'infini. في moins l'infini لا، في moins l'infini عندنا جوج ديال الحالات، limite quand x tend vers moins l'infini ديال x à la puissance n، limite quand x tend vers la puissance tend vers moins l'infini ديال x n ou bien a x n الا كان عندنا واحد الفاكتور هنا. فإلا كان n هاد n هذا زوجي يعني بير، الا كان بير فهنايا لا ليميت كتساوي لنا بلس لانفيني. وإلا كان عندي هاد ان هذا امبير يعني عدد فردي امبير، فالليميت كتكون هي موان لانفيني. دونك هذا اون جينيرال بالنسبه لليميت ديال البولينوم. وغادي نشوفوا لي زابليكاسيون او بيان دي زيكزامبل اللي عندنا في ليكزيرسيس. دونك غادي نشوفوا ليكزامبل الاولاني. عندنا ليميت دي كون اكس طون فير موان 2 لا فونكسيون هي 7 بلس اكس موان 5 اكس او كاري. دونك هنا عندنا اكس طون فير واحد لو نومبر بيان ديتيرميني اكس 0. دونك il suffit de remplacer x par moins 2, c'est-à-dire cette limite égale 7 plus x, c'est-à-dire moins 2, moins 5 fois moins 2 au carré. دونك هنايا كيبقى لنا غير الكالكول العادي، يعني كتساوي 7 moins 2
Moins 2 au carré, c'est 4. Et 4 fois moins 5, c'est moins 20. Donc, égal moins 22, 7, moins 22 égale moins 15. Donc, limite de la fonction quand x tend vers moins 2 égale moins 15. Pour le deuxième exemple, on a la limite quand x tend vers plus l'infini, il y a 3x au carré moins 5x plus 2. Donc, on a x tend vers plus l'infini. Donc, on a la puissance la plus grande, on a x au carré. Donc, cette limite, il y a limite quand x tend vers plus l'infini, il y a 3 x au carré. Là, on dit plus l'infini. Donc, on a dans tous les cas, cette limite qui plus l'infini. Donc, dans l'exemple 3, on a la limite quand x tend vers moins l'infini, il y a 1 demi x à la puissance 3, moins 4x au carré plus 9. On a دائما في l'infini كناخذوا la puissance la plus grande. يعني هذه كتساوي limite quand x tend vers moins l'infini ديال 1 demi x à la puissance 3. Donc 3 c'est un nombre impair. Donc غادي تكون عندي moins l'infini. لحقاش هذا positif. Donc 1 demi fois moins l'infini, c'est moins l'infini. Pour l'exemple 4, on a la limite quand x tend vers plus l'infini, il y a moins 3x au carré, plus 2x, pardon, plus 4. هنا دائما كناخذوا البويسونس الكبيره. دونك عندي limite quand x tend vers plus l'infini ديال moins 3x au carré. Donc x au carré, donc بالنسبه لبلوس l'infini راه plus l'infini, ولكن ما نساوش ان moins 3 c'est un nombre négatif. donc غادي تكون عندي بحال عندي moins 3 في plus l'infini entre parenthèses, فغادي تولي عندي moins l'infini. مفهوم؟ لاننا ضربناها في عدد نيجاتيف. هنايا بقات كيف ما هي لان 1 demi c'est un nombre positif. بالنسبه للسانكيام اكزامبل عندنا كذلك طونفير لانفيني، ولكن هنايا عندنا يعني هنا خصنا نكملوا الحساب اولا نفكوا هذه ليدونتيتي remarquable. فغادي تكون عندي هي الليميت quand x tend vers plus l'infini. غادي نفك هذه اللي هي a plus b au carré, c'est-à-dire a au carré. a au carré هنايا هي 4 x au carré plus 2ab, c'est-à-dire 2 fois 2x plus 1. هادو ليدونتيتي remarquable اللي كنعرفوا اللي هي a plus b au carré, a au carré plus 2ab plus b au carré. Donc plus 2ab, c'est-à-dire 4x plus 1 moins 5x au carré plus 3. Donc égal limite quand x tend vers plus l'infini. On dit 4x au carré moins 5x au carré, c'est-à-dire moins x au carré. 4x plus 4. Donc هنا غادي ناخذوا البويسونس الكبيره بطبيعه الحال بالفاكتور ديالها، فغادي تعطيني هي الليميت quand x tend vers plus l'infini ديال moins x au carré. بالنسبه ل x au carré في الليميت اللي tend vers plus l'infini غادي تكون هي plus l'infini، ولكن هاد الموان اللي عندنا هنايا غادي تردها، غادي تولي عندي بحال عندي موان في بلوس لانفيني. دونك غادي تعطيني هي موان لانفيني. هذا بالنسبه للسانكيام. بالنسبه للسيزيام اكزومبل عندي الليميت لا فالور ابسولو طون فيغ بلوس لانفيني ديال موان 5x على بلوس 3 بلوس 4x au carré بلوس 15. يعني هنا
x غادي تكون طونفير بلس لانفيني. هاد الكتابه هادي كتعني x طونفير بلس لانفيني عاوتاني x طونفير موان لانفيني. بحال غادي نفكو اولا غادي نخدمو جوج ديال لي ليميت. فعندنا الليميت الاولى x طونفير بلس لانفيني ديال هاد لا فونكسيون، غادي ناخدو البويسونس الكبيره دونك هي موان 5 x على بويسونس 3. دونك كيلكو سوا هاد لا بويسونس هادي دونك حيت عندي البلس لانفيني غادي تكون بلس لانفيني، فبحال عندي 5 موان 5 في البلس لانفيني دونك موان في البلس دونك غادي تعطيني موان لانفيني. بالنسبه x طونفير موان لانفيني هاد المره موان 5 x على بويسونس 3 دونك عندي البويسونس امبير ديال موان لانفيني دونك غادي تعطيني موان لانفيني، فبحال عندي موان 5 في موان لانفيني فغادي تعطيني هي بلس l'infini. Pour le dernier exemple, on a limite quand x tend vers moins l'infini. Il y a x à la puissance 3, il y a la multiplication de deux polynômes. On dit x à la puissance 3 plus 2x plus 1 facteur de 2x au carré moins 3x plus 2. هنا ما غاديش نحتاجو نديرو الديفلوبمون ديال هاد لي دو بولينوم. il suffit غادي ناخدو هاد البويسونس لا بلو غروند في الاولى ولا بويسونس لا بلو غروند في الثانيه، وغادي نديرو لها الملتيبليكاسيون باش تعطينا لا بويسونس لا بلو غروند ديال البولينوم كامله. فهمنا؟ وبها غادي نخدمو الليميت، يعني غادي تعطيني هي الليميت كون اكس طون فيغ موان لانفيني. هنا لا بويسونس الكبيره هي اكس على بويسونس 3 فاكتور دو. هنا لا بويسونس الكبيره عندي هي 2 x au carré donc 2 x au carré. donc غادي تعطيني هي الليميت كون x tend vers moins l'infini ديال 2 x à la puissance 5 لاننا كنجمعوا لي بويسونس. دونك هنايا عندي موان لانفيني وهنا عندي 5 نومبر امبير دونك غادي تكون الليميت كتساوي 2 نومبر بوزيتيف دونك غادي تعطيني موان لانفيني. دونك كنتمنى ان هاد البتيت غابيل دو كور يكون يعني يذكركم شويه وعرفتوا تخدموا هاد لي زيكزامبل هادو. دونك ان شاء الله تعالى غادي نبداو لي ليميت ديال لي فونكسيون راسيونيل اي راسيونيل اي انسي دو سويت. وبالتوفيق لكم جميعا والسلام عليكم.